شقد مخلف؟ انا عندي اربع اطفال. الايتام ولدك؟ يعني انت ميت لو انت لا لا، لو شنو؟ عندي وياي ساكنين اني هم ولد اخو زوجتي اللي هو ما حد إلهم. ولد اخو زوجتي توفى الله يرحمه، وهم عافتهم بقوا يمي. بابا. اي. بابا، هاي شنو هاي؟ فالحمد لله والشكر الله موفقني. ابو من؟ ابو فلاح حسن. بابا، اسال الله سبحانه ان ينطي كل الفلاح. بابا، جهال اخو زوجته، شوف ايش قد غيور. الله، رسول الله صلى الله عليه واله يقول: انا وكافل اليتيم كهاتان في الجنه. شايف شلون؟ اصبع على اصبع، يقول وياي رسول الله صلى الله عليه وسلم. وبعدين شوف هذا الراقي، مو يعني مثلا ابن اخوه، ابن اخوه، جيرانه، كذا، لا لا، المتوفي اخو زوجته، وذولا اطفال ايتام ويرعاهم. الله، ها شوف الانسانية هنا بقمتها. ليش بقمتها؟ لان هنا ماكو سبب عرقي، طائفي، قبلي يدفعه، ماكو سبب، لان اخو زوجته ما تربط وياه فد علاقة، ماكو يعني علاقة صله قرابة او لا، ماكو. ها بس هذا ربطته وياه غيرته. شوف ايش قد شهم هذا، ها يصرف على ايتام اخو زوجته. ربي يحفظك ويسلمك. اي كمل. اي، فالمهم طلعت من يمها، يعني اخذت التك تك، اشتغلت بها فترة وهاي، فانا للعلم مصاب، يعني هاي اصابه يعني ما بلاتين، انه هي ما زال بايدي، يعني انقلبت باثناء عملي الدراجة. اي. فبلاتين انه هاي لزمه الايد، ايدي يعني كلها، الحمد لله والشكر. فلقيت هاي الشغلة انه يوميتي 10,000 دينار. هسه هنا يوميتك 10. 10، اقول الحمد لله والشكر. زين، انت اربعة وانت واختنا بنتنا. بالضبط. ستة. ستة. والايتام؟ ايتام عندي ثلاثة يعني وياي. تسعة. وأمهم؟ اخت زوجتي. هي يومهم هم موجودة وياكم؟ لا، امهم عارفتهم يعني. اذا تسعة. اي، اخت زوجتي واطفال اثنين وياي. اطفال اخو زوجتي. زين، هم ما عندهم راتب؟ رعاية كذا؟ لا لا، رعاية ما، على اساس اني جاي اقدم لهم يعني على هذا الشيء، بس الا الولد يعني يكون انت شنو أمره وضعك؟ العابر. مقدم؟ انا قدمت هواية يعني. إيه؟ للعلم قلت لك انه هسه من قدمت للرعاية رفضوني. السبب؟ يقولوا لي عندك ضمان، رحت للضمان. إيه، صحيح. اي، رحت للضمان على اساس اضيفه للرعاية حتى انه اعين نفسي واعين اللي وياي واعين يعني يعني هذا الشيء. قانونية فعلا، عندك ضمان، ما إيه. نقدر احنا نتحرك. اي، فالمهم قلت لهم شلون يعني انه هاي الاجراءات وهاي اسويها؟ قالوا لك انت هنا ببغداد بيتك؟ انا ببغداد. اي، هسه راح اخذ رقمك واتواصل وياك. على راسي. الله أنا يعزك. مدينة بيتك لو ايجار لو شنو؟ هو انا بيتي اخذته يعني اقساط، والحمد لله والشكر. اي. إيه. هسه راح اخذ رقمك على واتواصل راسي. وياك. على راسي. انت.